السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده الجزء الثالث من شرح بالعربي لامتحان SAT Calculator Section، الامتحان الأول Part 3، وأنا أستاذ سعيد المهدي. ده رقم تليفوني لو حد عايز ياخد دروس أونلاين إن شاء الله. ده السؤال الأول في الجزء الثالث، وإحنا حلينا قبل كده الجزء الأول والجزء الثاني. بيقول a circle in the XY plane is centered at 1 and 2. 1 2. يبقى احنا عندنا هنا circle في ادي 1 وادي 2، ده السنتر بتاع السيركل. وبعدين and contains the point 4 و 6. يبقى احنا عندنا السيركل مثلا عامله كده، والسيركل دي contains point هنا، عندنا هنا point 4 و 6. 4 و 6 دي يعني x و y، والسنتر هنا البوينت 1 و 2. الراديوس بقى قد ايه؟ الراديوس من هنا لهنا، خد الراديوس. نقدر نجيب طوله؟ نقدر نجيب طوله. الراديوس بيساوي سكوير روت الديفرنس بين الاكسس، يعني هنا x2 minus x1 squared plus difference between الy's اللي هي y2 minus y1 squared square root. هنعتبر ان دي 2 و 2 x2 y2 هنا x1 y1 4 minus 1 squared plus 6 minus 2 squared، يعني square root 4 minus 1 يعني 3 squared، 6 minus 2 يعني 4 squared، يعني square root 9 plus 16 يعني square root 25 يعني 5. يبقى الراديوس هنا بيساوي 5. طيب السيركل بقى، الايكويشن بتاعت السيركل عبارة عن x minus x1 squared plus y minus y1 squared equals r squared. ال x1 وال y1 ده السنتر. احنا عندنا هنا السنتر 1 و 2، يبقى الايكويشن بتاعتنا x minus 1 squared plus y minus ال y هنا ب 2 squared equals r squared اللي هي 5 squared يعني 25. هي دي الايكويشن بتاعتنا. فين بقى اللي زيها هنا؟ x minus 1 و x minus 2 squared equals 5. لا 5 لا 25. x minus 1 x y minus 2 squared 25. هي دي. يبقى هي دي الايكويشن بتاعتنا، هو ده الحل. سؤال تاني في الجزء الثالث بيقول هنا John is training for the 100 meter dash sprint race in track and field competition. The graph above shows his average speed at different points during his last race. يعني هنا واضح انه سرعته بتزيد لغاية ما بتوصل لحد معين، وبتفضل واصلة في نفس الزيادة لغاية آخر السبق. According to the graph, what percentage of the race had John completed before he reached his maximum average speed? Maximum average speed بقى فين؟ الماكسيموم average speed هي هنا البوينت دي، هي دي. هو دي الماكسيموم average speed عند فين بقى؟ هنا عند distance 50 meters. هو بيسأل ال 50 meters هنا. السؤال بيقول percentage of race percentage، يعني البرسنتج 50 متر من 100 متر يعني 1 over 2 يعني 0.5 يعني 50%. يعني هو قبل ما يوصل لسرعته الماكسيمم سبيد كان خلص 50% من الريس. هي دي الإجابة. السؤال اللي بعده نفس الموضوع عن نفس السؤال. هنا which of the following
best describes John's performance during his last race. طيب John maintained a constant speed throughout the entire race. هل السبيد كانت constant؟ لا غلط. لو constant كانت كده speed، ودي مش constant، هي كانت بتزيد وبعدين وصلت للماكسيمم ووقفت، يبقى دي غلط. طيب John accelerated to his maximum speed and maintained it for the rest of the race. دي ممكن دي صح، لأنه زود وبعدين كمل على الماكسيمم سبيد لغاية آخر الإيه؟ الريس. يبقى هو ده دي الإجابة الصحيحة. نمبر بي. طيب نمبر سي. John accelerated to his maximum speed and then maintained a lower constant speed. يعني بعد ما وصل للماكسيمم نقلل كده؟ لا دي غلط. طيب John accelerated to his maximum speed and then slowed down in the middle of the race before reaching the maximum. يعني بعد ما وصل للماكسيمم سبيد قلل وبعدين زود تاني؟ لا الكلام ده برضه غلط. يبقى الإجابة الصحيحة الوحيدة هي نمبر بي. The value of a stock is going up by 200% every hour. طيب which of the following best describes the relationship between time in hours، يعني ادي time in hours and the value of stocks. طبعا هو هنا بيزيد 200%، يعني هنا زاد وبعدين في الساعة الثانية زاد 200% وزاد الساعة الثالثة زاد 200% والساعة الرابعة بيزيد. يبقى هنا واضح انه الزيادة بتزيد اكتر واكتر كده، ودي موضوع دي كده exponential increasing growth exponential growth. لو linear growth كان يبقى بيزيد كل ساعة بتزيد نفس الوقت مفيش فيها أي تغيير. ده طبعا مش موجود في حالتنا لأنه بيزيد 200% every hour. يعني أول hour دي 100% بعدين 200% تاني. يعني for example مثلا لو 200% مثلا من مثلا هنا كان 200% دي في أول مرة كانت 10. تاني مرة وصلنا احنا ل 10، تاني مرة هنضرب دي في تايمز 200% نزودها كمان 200%، يعني هتوصل ل 30، بعدين نزود 200% تاني توصل ل 90. فاحنا كده ده exponential growth مش linear growth. طبعا decay يعني بتقل و decreasing بتقل، ده غلط الاثنين دول. هي بتزيد، هو كاتب هنا going up يعني increasing. The number of books in a warehouse can be found using the expression ده. طيب where B is the number of books in the warehouse received each day over a period of D days. What is the best interpretation of the number 100 in the expression؟ طيب هنا الوير هاوس دوت كان عنده 4000 book وبعدين في 100 times B times D. البي ده هو قال number of boxes، ده البوكس اللي بيدخلوا الهاوس، والدي دوت ده number of days. ال 100 دي بقى معناها ايه؟ ال 100 دي معناها ان البوكس الواحد فيه 100 كتاب. البوكس الواحد جوه البوكس الواحد فيه 100 كتاب. يعني هنا البوكس الواحد فيه 100 بوكس. فالإجابة هنا the number of books in each box. Yes هي دي الإجابة. The number of books received each day. لا number of each day في each day بناخد 100 times عدد البوكسز. أنا مثلا بيطلع لي عدد بوكسز 2 بوكسز 3 بوكسز 4 بوكسز في الداي، يبقى كل داي بيدخل لنا 100 بي. طيب the number of boxes received، النمبر of boxes اللي هو البي، ده برضه غلط وده غلط. number of days اللي هو الدي.
برضه الإجابة دي غلط. الإجابة الوحيدة الصحيحة هي أول إجابة. كده خلصنا الجزء الثالث، وإن شاء الله لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك وشير، وإن شاء الله أكمل في الفيديوهات التالية إن شاء الله. بالتوفيق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.